من يوم 15 بالشهر موعد اللجنة اللي تجي رفع الحظر عن الملاعب، ولحد الان ماكو. والطرقاعه هذا المترجم محمد قاسم ادق عليه وما يريد. وصلوا وصلوا. منو وصل؟ هاي اللجنة مال اتحاد الليفه. وشي يسوون هذول؟ هذول راح يرفعون الوسخ من علباتك. إيه لا إيه، غير يرفعون الحظر عن الملاعب. اول شيء اتحاد الفيفا مو الليفه، وثاني شيء انت المترجم، زين؟ إيه، خوش. ومثل ما فهمتك شلون تترجم لي، زين؟ هلا هلا بيهم، هلا بيهم، هلا بيهم، هلا بيهم. مساكم الله بالخير. يقول مساكم الله بالخير. وجايبك ترجم لي عربي روسي؟ انا بابا ترجم لي انجليزي. وياكم في المجنبي. Welcome, welcome, welcome. وهسه منين نجيب له؟ شنو جاي يقول؟ يريد كركم. يا كركم. ها. Welcome يعني اهلا بكم. ها. المهم اشرح له وضع البصرة زين، وقل له احنا وضعنا تمام و okay، وخلي يشوف بعينه ملاعب البصرة وكربلاء واربيل. Okay، انا راح. ماشي. Excuse me هجي. اوقف، وين اكو هجي بالانجليزي؟ غير هو هجي، هو موجود الهجي بالانجليزي بس بالتقاعد. واللي يرحم والديك، عندي سؤال، اقول الخضار اللي عندكم يعني مو اخضر، ليش؟ صابين عليها مرقه. شيب من وراكم، هاي ملاعبنا شيبت من وراكم، والثاني ترفعون الحظر وما ترفعونه، ليش؟ ان شاء الله ان شاء الله. اقول شنو اللي زارعينه؟ هاي عندك هنا بخط التماس فجل، وبالدائره الوسطية كراث، وبمنطقه الجزاء كرفس، غير ثيل. وشنو اللي يثبت هذا الثيل؟ وقف هسه خابر لك على خروف يجي يذوقه. جغا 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 بخو جغو جغو. الدك سلف. بخو جغو بخو جغو بخو. اوه، شنو جاي يقول؟ لا ما يقول، جاي تمضمض. يا معود يا تمض، ترجم لي جاي يقول. يلا اخوي يعطيك العافية، يقول يعني انتم مستعدين وعندكم فنادق تستوعب كل المنتخبات اللي راح تجيكم ان شاء الله؟ فنادق موجودة وخمس نجوم وبيكم خير والدليل. إن شاء الله. ما تكفي الفنادق، بيوتنا موجودة. خلاص، ها هي المنتخب الاماراتي يمي بالبيت. كفو زين لو لا؟ ها والمنتخب القطري يم استاد اياد، وجماعتنا هناك نوزع على المنتخب البحريني. طيبين. بعد والله عمي طيبين. احنا اهل طيب وكرم، عن غطا وعن فراش. والنعم والله وثلاث نعام، بس حنا يعني حنا اشقاء وما بيناتنا كل فرق ان شاء الله. إن شاء الله. ونطلب من هالكاسكو هذا هالطير الحب ان شاء الله يرفعون هالفيفا هاي. احنا اشقاء احنا، اي جربناكم بطولة الخليج سويتوها عندنا. والله بالصراحه يعني. خويا لا صراحة ولا هاي، خليني اقول لك هي مباريات وديه، زين، وهذا الشعب محروم يريد يشوف منتخبه على ارضه. أيوة. زين، خلي الشعب يتونس، وهاي العقوبة سنين ثق مو خفيفة، شيل الحظر مليت منك يا فيفا. صح لسانك يا الاخو والله.